السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين تلاميذ الباك؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكون صحة جيدة. فكنهنئ التلاميذ يعني اللي نجحوا في البكالوريا واللي جابوا نقاط الحمد لله زوينين، اللي فرحونا، اللي اتصلوا الحمد لله. كاين اللي اتصل بيا، كيتصلوا بيا الاباء ديالهم كيشكروا على المجهودات اللي قدمنا معكم الحمد لله، فما خيبوناش الحمد لله، فرحونا، جابوا نقاط مزيانين في الرياضيات. وفي نفس الوقت كنتاسف للتلاميذ اللي جابوا الاستدراكيه. كنبغي نقول لهاد التلاميذ ديال الاستدراكيه ان الحمد لله عندنا فرصه واحده اخرى، ما كتعرفش الخير فين كاين. كلشي بيد الله. الانسان دار اللي عليه، تعب، قرا، دار المجهود ديالو، والكمال ديال الله سبحانه وتعالى. فانت ما جبتيش الاستدراكيه ماشي نهايه العالم، الحمد لله. ما جبتيش ما نجحتيش ماشي نهايه العالم، الحمد لله. عندك فرصه في الاستدراكيه ان شاء الله. راه كاين اللي ما مشاش دوز كاع المستوى ديالو مزيان ومخير في الرياضيات وفيزيك وسيونس، ومشاش دوز صباح ناعس او شي سبب مرض ولا قدر الله وقع له شي حاجه، وجاب يدوز معك الاستدراكيه، يعني بحال تقريبا بحالو. فالاستدراكيه فهي فرصه واحده اخرى ان شاء الله باش اننا ننجحوا ونجيبوا انقطاط. لما لا؟ فخاص الانسان ما ييأسش، ماشي تنوض تغبان وتبكي. ربما تبقى ديك غبينه بحيت خدمتي وضربتي تماره وصحابك نجحوا وانت ما نجحتيش وكذا، ولكن شنو غادي دير؟ هادشي بيد الله سبحانه وتعالى. ما عرفتي الخير فين كاين. ربما ربي كنت تجي نقطه خايبه او تنجح بمقبول ولا تنجح بشي نقطه وربي خلاك استدراكيه، ربما يكون فيها نقاط مزيانين، ربما يكون التصحيح ديالها يكون يعني امتحان سهل ولا يكون وتجي ان شاء الله نقطه زوينه وشي كليه مزيانه. فكلشي بيد الله سبحانه وتعالى. ما تيأسش، ما تغبنش، ما تمرضش راسك وتمرض معاك ولي امرك مريض الدار معاك، كلشي في الهم، كلشي حزين، كلشي كاين. لا بالعكس، نوض دابا نوجد ان شاء الله استدراكيه. شفت النقطه ديالي، شفت كذا، لا ما نعكسش، غادي نجيبها ان شاء الله، ونوض نتحمس ونخدم على راسي بجديه، ونشوف على المشاكل والاسباب اللي خلاوني انني ما ننجحش وما نقلب عليهم ونبدا نصلح فيهم من الاول. اذا ماشي نترخى ونمرض وصافي ونبدا صعيبه القرايه وما بقيتش لا صافي، لا سيدي، لا لا لا, لا المستقبل ديالك هذا. الحمد لله. علاش هما دابا هاد الاستدراكيه هادي؟ باش نصدركم ان شاء الله في هاد النقاط هادو اللي ما جبناش في الدوره العاديه. اذا ما عليكم الا بالجديه وبالخدمه وتصبر وتقلب على الخلل. فين عندك المشكل؟ علاش انا ما جبتش نجحت؟ واش انا درت تماره وخدمت؟ علاش ما جبتش نقطه مزيانه؟ فين كاين المشكل؟ واش ما خدمتش مزيان؟ واش كنت ناخذ بالعشوائيه؟ واش ما كنتش كنركز على الخدمه ديالي؟ كنقول في بالي ان الامتحان يكون ساهل وصافي، ما خدمتش جميع الانواع ديال التمارين، وخدمت بعض الانواع ديال التمارين، ما خدمتش كلشي. واش مرضت وما كانش الوقت باش انا نبريباري مزيان؟ واش كاين بزاف ديال التساؤلات، بزاف المشاكل، كل واحد والمشكل اللي خلاه انه يجيب هاد الاستدراكيه هادي اللي ما خلاش ينجح. فماشي نهايه العالم كما قلنا، الحمد لله عندنا استدراكيه يمكننا نصدركم فيها النقاط اللي فاتوا بجديه وبالمثابره ان شاء الله وبالخدمه. وحيد عليك هاد التبويسه هادي العصبيه اللي راك فيها دابا حاليا، لان جبتي استدراكيه راه تكون كتبكي ومعصب ومعضلين الدار. لا لا لا، فهادشي كله الحمد لله حيد هادشي هذا وبدا صفحه جديده. هاد الاستدراكيه هادي قلب على الخلل فين كاين. والحمد لله غادي نحاول ما امكن بمطالبه ديال بعض التلاميذ رغبوني باش انني ندير نعاونكم في الاستدراكيه، ندير بعض المراجعه معكم. فانا ان شاء الله غادي نخدم معكم بالانترنت، نزيد بعض المعلومات. اللي بغى يخدم معايا في جروب صغير هكا فمرحبا به، كل اتصل بيا. اللي قريب مني واللي كيعرفني وبغى يتصل بيا فمرحبا، واللي بعيد وما كيعرفنيش وهذا بغى يخدم بالانترنت فانا ندير لكم بعض المعلومات، بعض الحويجات اللي خاصني بالاستدراكيه ان شاء الله ويكون خير. اول حاجه نقول لكم الصحه الاستدراكيه، اول حاجه ان شاء الله باش تبداو تكملوا معايا هذه الخدمه الفتره الصغيره اللي عندنا. اول حاجه غادي ديروها، والا كنتي عينك باغي تقرا فعلا وتاخذ هذه الاستدراكيه، تنجح هذه الاستدراكيه وتجي نقطه مزيانه، غادي تصوب الامتحان. بالنسبه لي انا كنهضر كماده ديالي الرياضيات الماط، غادي تصوب الامتحان الرياضيات، صوبو كما صوبتيه في الدوره العاديه. حاول انك ما تنقل حتى شي بلاصه، ما تشوف حتى شي بلاصه، صوب التفكير. داكشي اللي درتي في الدوره العاديه هو نفسه غادي تعاودوا ليا، وغادي تصوروا تصيفطوا لي في القناه عندي ديال الفيسبوك عبدو ماط. دخل عندي القناه عبدو ماط وغتصيفط ليا، او في الانستغرام غتصيفط ليا الامتحان صوروا وغتصيفطوا لي. ضروري هذه العمليه باش نعرف فين عندكم المشاكل بالضبط، باش نعرف فين كريتو العصا، فين النقاط، فين مشاو لكم النقاط، شنو المشاكل اللي عندكم، واش كتعرفوا تكتبوا مزيان، واش عندك شي يعني دروس ناقص فيهم، واش. فما يمكنش انا نخدمي هكا وعيب هكا خدام وصافي. لا، خصني نعرف الخلل فين عندك باش يمكننا نعالجوه.
عندك مشكل في واحد الدرس غادي نشرح، عندك مشكل في هذا النوع غادي نشرح. اذا اول حاجه نبداو بها ان شاء الله، فبسرعه لان الوقت غيكون ضيق، بسرعه غادي ديروا في اقرب وقت هاد العمليه اللي قلت لكم، غادي تصوبوا الامتحان وتصيفطوه لي في الصفحه ديال الفيسبوك، وعن طريق هذا الامتحان ملي غادي يشوف هذاك الامتحان كيفاش دوزتوه في الدوره العاديه، كنشوف الاخطاء ديالكم، الكتابات ديالكم، المشاكل اللي عندكم، فمنهم غادي نبدا ان شاء الله المراجعه ديال الاستدراكيه ونركز على دوك النقاط اللي كتفصلوا فيهم واللي عندكم فيهم المشاكل. بالنسبه للتلاميذ اللي ما جابوش الاستدراكيه، الوغ هادو غالبا كيكون واحد الفئه كبيره منهم ما مسوق، يعني ما كانوش عوالين على النجاح بمره، ما وجدوا حتى شي حاجه باش انهم ينجحوا، ما خادمين والو، دونك داخل بارا على الله ينقالوا دوز ولا شي طريقه ما نعرف، يعني ما كانش عول. فهادو ما كنظنش انه يبقى فيهم الحال، كون انهم ما وجدوش، ما ضربتوش الشماره، ما خدمتوش، دونك ما تنتظرش النتيجه تكون مزيانه. اللي نقول لكم انا، الا تعاود العام غادي تعاودوا، فعاودوا بجديه، ما تقولش انا معاود العام دونك غادي نخدم مزيان، غادي صافي انا حيت معاود العام كلمه مدوبل صافي راني قاد ونجاوب وندير ونفعل. لا، خدم على اساس بالك ما ندوبلش، خدم على اساس بانك ما فاهم والو، راك ناقص، راك ضعيف، وبدا بجديه من البدايه ديال العام، بجديه خدم ان شاء الله باش انك تجيب نقطه زوينه وما تيأسش. الحمد لله، فالا عاودتي شحال من واحد عاود البكالوريا تبارك الله راكم المستقبل ديالو مزيان، شحال من واحد. اذا ماشي حتى الاول ولا الاخير، عاود الوطني ديالك، عاود البكالوريا ديالك، ولكن تقرا بجديه، ما تقولش انا كنعاود العام الوغ تعطيها التفليه وراه زعما النقطه طلعت بوحدها. لا، نخدم ندير تماره باش ان شاء الله ربي يسهل لي في النقطه تكون زوينه ان شاء الله في الثالث عام. بالنسبه للتلاميذ تبارك الله اللي نجحوا، اللي الحمد لله فرحونا وجاو نقاط مزيانين، فكاين منهم اللي كيوجد لي كونكور، يعني كاين تلاميذ اللي جايبين تبارك الله نقاط في المواد كاملين، في فيزيك، في السيونس، في المات، جايبين نقاط زوينين، وكيوجدوا صحاب لي كونكور، يعني باش يدوزوا لي كونكور هادو اللي ماشي كلشي ماشي جامع المدارس يدوزوا لي كونكور. فانا ان شاء الله اتصلوا بيا على الخاص، هضروا معايا في الخاص باش غنتكلم، نشوفوا الحل غادي ندير لكم. غادي يكونوا شي فيديو ولا جوج، ما نديرش بزاف، غندير لكم بعض المعلومات خفيفه هكا ماشي كثيره في القناه عندي، ولكن الاغلبيه غادي يكون في الخاص اللي غادي نتكلم فيه مع التلاميذ، وغادي نخدم فراسلوني اللي عينو بغا يخدم ويوجد الميدسين، بغا يوجد الكليات اللي غندوزو فيهم الكونكور ان شاء الله، فغادي نوجدهم معكم. فعندكم خدمه كنظن تكون كبيره شويه، لان ما تجيش دوزو، كنظن ان بحال مثلا الميدسين ما كنظنش انا يعطيوكم فقط في الدروس اللي يعطيوكم في البكالوريا، ان يقدروا يعطيوكم ديال المقرر العام كامل، على اساس ان القرايه، لان القرايه بقات مستمره عن بعد، فاللي عينو يقرا وكيبغي يقرا اصلا هما اللي كيهتموا به، هما اللي كيبغيوه في الميدسين، يبغيوه في الكليات المزيانه، هما التلاميذ اللي كيكونوا قرايه، الوغ فيقدروا يعطيوكم حتى في الدروس اللي ما دوزتوش فيهم في الوطني، يقدروا يعطيوكم بحال الاحتمال، البروبابيليتي، بحال الهندسه الفضائيه، فبحال والو تما، لان تكون عندنا خدمه كثيره كان هكا تخدم لها احتمال، تخدم هذا وتخدم هذا بزاف، وعاد زيد دروس، زيد فقرات اللي ما كتكونش قريتي، بحال الحسابيات في زاد بواحد الفقره منها اللي كتحط كذلك في الميدسين، بحال انتيغراسيون مكامله بتغيير المتغير، شوز فاريابل كنديرو في الانتيغرال، كذلك فقره اللي ما قريناهاش حتى هي كتقرا، كذلك الحل ديال ايكواسيون ديفيرونسيال، المعادله التفاضليه، الحل الخاص ديالها، يعني كاين بعض الفقرات اللي انت ما كتكونش قريتيهم، كذلك الارك طونجونت، فونكسيون ريسيبروك ديال الطونجونت، الارك طونجونت كتحط هي في الميدسين، بعض التقنيات في النهايات بحال ليميت ديفلوبمون ليميتي، يعني تقنيات واللعيبات اللي كنديروهم في النهايات، يعني ما يمكنش نصيحه انك دوز الكونكور ديال الميدسين بلا ما دوز الكونكور الميدسين بلا ما توجد له، ما كاينش اللي كيتقريبا ما كاينش تقريبا اللي كيدوز بلا ما يوجد الكونكور، لان فيه شي حويجات اللي كتكونش شايفهم في الباك، ما كتكونش قريتيهم، ما كتلقاوش مكتوبه ديال الخدمه ديال التمارين، تقنيات، لعيبات، كيفاش نسلك راسي، كيفاش الامتحان اللي كيعطيوني هما في ساعتين ما كنجاوب عليها انا في نص ساعه، كنختار الجواب الصحيح، بعض الحيل، بعض التقوليبات، يعني كيكون معلومات مهمه باش دير تخدم لي كونكور، يعني ماشي كتقبل صافي جبتي في الباك 18 20 واخا تكون سونس ماتا كطير كاع وتجي دوز كونكور تلقى فيه تقدر كاع تعرف تجاوب عليهم ما يكفيكش الوقت، لان تبقى تخدم بالوقت ديالو، ما كاين حيل، كاين لعيبات كيختاروا الجواب الصحيح بهم، كيفاش الالمي يجاوب خطا، دونك التقنيات هادو فغادي نشرح شي حاجه منهم ولو فقره قليله بار انترنت، يعني في القناه عندي، ولكن الاغلبيه غادي يكون في الخاص، فاللي كيهمو الامر يتصل بيا وراسلني، اللي عنده المرتي راسلني على الواتساب او مباشره في التليفون، واللي ما عندوش يقدر يراسلني في الانستغرام او في الصفحه الفيسبوك ويهضر معايا ونناقش معاه شنو غادي نديرو ان شاء الله.
وكنعاود ناكد على اصحاب الاستدراكيه الله يعطيكم السر باش ما ننساش، نعاود ناكد عليكم راه ضروري تصوبوا الامتحان اللي فات. اول حاجه تصوبوا الامتحان اللي فات وغتصوروا لي تصيفطوا الفيسبوك باش عاد نبدا معكم، باش عاد نعرف فين كاين المشكل عندكم، فين هو الخلل، علاش ما جاوبتوش الماط، علاش ما جبتوش مزيان، باش ان شاء الله من تما ننطلقوا وندير لكم تابع امتحانات تجريبيه واحده اخرى. نديروا امتحان تجريبي اللي هو ساهل واللي صعيب، نديروا احتمالات كامله ان الاستدراكيه يقدروا يديروا سهله الا كان يستر السقوط، الا كان السقوط بزاف وهذا يقدروا يديرها سهله باش ان نسبه النجاح تطلع. يقدروا يعاودوا يخليوها في النيفو اللي داز فيه الماط، يعني في الاول يعاودوا يديروا في النيفو. المهم حنا نديروا كاع الاحتمالات اللي نحاولوا نخدموها السهل والصعيب. فباش يكفينا الوقت بادروا، والصالح ديالكم في اقرب وقت صيفطوا لي كما قلت لكم التصحيح ديال الامتحان، الجواب الامتحان ديال الماط اللي درتو في الدوره العاديه باش نشوف فين كاين المشكل. وفي الاخير كنقول لكم تهلاو في راسكم وخدموا بجديه، يعطيكم الستر، حتى واحد ما يئس، حتى واحد ما يئس. الحمد لله اللي نجح واللي جاب قرا زوينه ربي يسهل عليه وما يترخاش ويدفع المدارس ويخدم على راسو ويوجد. والتلامذ اللي جابوا استراكيه حتى هذاك اللي كيخدم ويوجد على اساس بحال هذاك هو الوطني، يعني دير بحال هكا. الله يستر كنتي مريض كنتي كذا الحمد لله وغدوز دابا الوطني، يعني بقى في الجهد ديالك اكثر من الجهد ديالك، عطيه زيد استمر في الخدمه ديالك وما تيأسش. وهذا اللي كاين، نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرى. السلام عليكم.